Bonjour. Re. صباح النور. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا العميرات ديالي، يا الحنونات ديالي، يا القليب تاع فازو. اليوم تاني نروحو نزيدو نقضو شوية ونروحو نزيدو نديرو فيها الله الله، نديرو فيها اليوم حكاية باذنجان. يا نسا وجدوا الباذنجان واستناوني، نموت عليكم. ها مريضه اختي والله مريضه، ونعاودو نولو شوية للمحتوى تاعنا. الله الله كل يوم حاجة. قولوا لي، حبيت نسقسيكم، راكو حابين وصفات، راكو حابين طياب؟ قولوا لي لا راكو حابين des recettes. شوفوا حنوناتي كيما نبصح اللي درتو la recette راني حطيتها لكم. شوف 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 اختي ما درتش كاع حسابي، غير سكتو. ماكو سي بلي ما كاش رجال معانا، راني خايفة نغلط ثاني. كاين رجال زعما ولا نروحو للخاص؟ وين نقدر نسقسيكم حاجة صارت لي دوك، بصح لازم نروح للخاص. قهوة 12 اختي، حنا عندنا هذه هي عباك. ما قدرتش ندير لكم مقبله. الجيران داروا الموسيقى à fond قلبينها. حليت شوية في الانستغرام والله يا اختي. يا اختي انا وقفت شوية. راكي مليحة ولا راكي مليحة؟ والله يا زازي اختي غير ربي اللي عالم اختي. والله يا اختي غير تشهيت هكذا مع الصباح، ربي كل حاجة راني نتشهاها راني نديرها وحدي. يا اختي راني في الغربة شكون بيا، والله يا اختي غير قعدت لي في قلبي. لو كان لقيت لي يعاونني ويدير لي يا اختي، لو كان تشهيت اختي شكون راح ديرهولي؟ والله يا اختي غير قعدت لي في قلبي، والله اقسم بالله. غير هاد الايام يديتني غير نتلوك. البارح شفت ابو جوليا شدو يدير في الباذنجان، خرجت عمري صارت حاجة ما كنتش كاع نستنى فيها. والله يا خياتي العزاز، والله تحسبوني بربي غير راني في حاله. والله سي نضحك معاكم ونلعب معاكم وقعني مريضه مريضه مريضه، وعندي فقر دم. هذا الفقر دم من جاني ما فهمتش اختي، والله ما جات في الماكلة. كاين ناس ياكلوا يا اختي. علاش راكي عمرتي يا اختي؟ علاش هكذا يا maman de غيسال يا اختي ميليسا، ربي يحفظهم لك يا اختي. يا اختي والله غير حرام عليك يا اختي، انت ام وتعرفي واش معناتها الامومة وكي تحضري في الكلام. والله يا اختي ما لازم هكذا، عيب عيب كبير والله العظيم، غير عيب كبير. راح تخسروا فرد لو كان تكملوا ديروا هكذا، راح تخسروا اكثر وحده عضوة في الفيسبوك اللي راح تنحي عليكم المحاين. تمناوني ربي ان شاء الله يشافيني نشفى، عزك ربي وقدرك. انني ندخل نقصر معاكم بنات بلادي، والله العظيم راهو صار عليا هجوم كارثي. حنونتي ما نكذبش عليك، انا الوصفة راني حطيتها لكم. الدمعة جاتني اختي والله راح ندمع. راهم دايرين عليا هجوم كارثي. انا انسانه est-ce que في الجزائر كاين وحده كيما انا؟ est-ce que دوكا كاين وحده بيناتكم انسانه ولا انسان عندكم عزه النفس؟ est-ce que عندكم، مانيش نضحك اختي زينة والله ماني نضحك دوكا، نهضر sérieux. Est-ce que كاين انسانه فيكم عندها عزه النفس؟ تعرفوا واش معناتها كلمة عزه النفس؟ انا انسانه بسيطة وما رانيش سامعه بحتى واحد في الدنيا، مادامني ماني نادي حتى واحد. انا انسانه عندي عزه النفس ملي كنت صغيرة، يطلع للسما يهبط. هاد الخشم نهار نروح تشوفوني درت له عمليه، عرفوا بلي خلاص ما عنديش النيف ومانيش مرا. انا الرد تاعي شايفينه هكذا وهكذا يا اختي، هكذا نقول لهم نتحداكم لدقيقه الاخرى حتى نهار نموت برصمه. ما اختي انا ما نعيش بال filtre، jamais ندير للفيلتر. وراسي ما ماني دايرة. دوك راح نوجد وليدي وراح نديه شوية يلعب في ال parc، ندير shopping. اختي انا ماشي عايشه بالفيلتر، انا هكذا روحي واختي ونموت عليها. شتي هكذا الاجوبة تاعي، شتي انا بالعاني رديت عليها. دوكا كي يكونوا هجوم من عند نساء مساكن مقلوعات obligé نرد عليهم. est-ce que كاين وحده كيما انا؟ كاين وحده كيما انا ولا ما كاش؟ يا اختي كاع يديك ما عندكمش. قولوا لي، اقسم بالله لا غير انا. قولوا لي لما تقدروا ما تردوش. انا ما نقدرش نرد عليهم parce que نحسها محرحره، نحسها طايبه، نحسها مندوبه، نحس les glaires راح يخرجوا لها. انا راني مريضه وما حنا ما عنديش les glaires اكثر منها. شوفي ونقول لكم حاجة مع الصباح، انا اقسم بالله ما تقدروا لي. هاد الحملة اللي راني فيها دزت عليها ملايير، وهذه هي اللي راهي تزيد تشجعني اكثر، راني نزيد نسخن اكثر. انا انسانه سخونة على بالكم، انا انسانه volcan، malgré راني مريضه والناس عزاز عليا ونحبهم، بصح انا انسانه سخونه. انا لو كان ما نصرفش نتوما الهجوم تاعكم هذا راه يزيد لي قوه. صبحت هاك ونزيد وراح نزيد. انا الفرحة جديده، راح نزيد نبدا اليوتيوب غدوه، نحط وليدي في المسيد ونبدا اليوتيوب. اليوتيوب يا اختي دار لي القلب ابو جوليا، من البارح وانا نهضر به، ابو جوليا ابو جوليا ابو جوليا ابو، ربي يحفظو يا اختي. ان شاء الله تجيني occasion راح ندير ال possible تاعي باش نتلاقى به هنا، راح ندير ال possible باش نتلاقى معاه، ندير معاه الشغل. كون ما نديرش معاه الشغل نهبل. عدوة المراة المرام والمراة، عباكم شكون هادوما الصعاليك؟ هاد الرجال هما جايبينهم حق العاهد يا البنات، غير مدايرين عليا حمله يا اختي. انا الصحراء روحي سطري روحك انت يا مسك الختام، انتوكم معروفين، انتو مسك الختام ومسك هادي راكم بديتوني. كنت شفاو في الضربة تاع نهار ديرت المبرجه، شتو نهار ديرت البراج وهشتو عليا وخرجت معاكم كي داكم النيف على سامية الشاويه، شتو وصا خرجتوا لي غير هكذا مسك الختام، ومن بعد كارميتو تهديتو بردتكم، مازال ما عييتوش. انا ما تعينيش، انا اقسم بالله ستزيديني قوة قوة وصرا، parce que انا عندي محتوى سخون، انا السخون نحب السخانه ونحب السخونه. ماشي vernis هذا فيلتر، ماشي vernis اختي، نصلي وهذا ماشي vernis اختي، فيلتر. هذا الفيلتر كي تشوفيه vernis. انا ما نقدرش نفتح live بلا فيلتر، صافي راني دايرة الفيلتر على بها راه يخرج الفيلتر في الصباعتين، راني دايرة والو. لو كان نحي لك الفيلتر تشوفي تفارتيه normal. الله اختي الله غالبي اختي ما لحقتكش الحضارة، جيت راح نشربها. قلبك صافي حبيبي، شتي روح من تما. الله يبارك ما شاء الله ومدعوم اختي. انا تقدري تقولي نطيب سيليمه، نطيب سيليمه عليه، انا ندير المقلوبات تاعهم نقلب الدنيا. بصح هو الشعبو يحبو، الشعبو يساندو، شي كيف كيف. ماشي نساو الرجال يا سيدي، يكون يسوى ما يسوى وياكل، شتيكش ياكل في ال live، يطحن ابو جوليا اختي، يطحن اختي في ال live، واحد ما يدنا ليه contraire ب3 ملايين، ما يجوش عليه نهار يكونوا شافوه 7 مليون اختي. المقلوبة تاعي تجي fixée عليه. نحي الفيلتر ما نقدرش اختي، ما نقدرش نعيش بلا فيلتر. جاي تزمر على جدي انت، انا ما نقدرش نعيش بلا فيلتر اختي. يبان لك بركاع يدك يبانو هنا les rides، انا معمره ب les rides اختي، انا دايرة الفيلتر. يا العمر يا العمر، ايوا عليك الله نصبر، يا العمر يا الحب يا عمري شحال نحبكم، صحتك العمر يا ريمه يا ريمه. non سامية الشاويه انسانه top، ما قلت عليها حتى شي. قلت لك عندها واحد العامين دارت البراج. كانت حابة تطلع شويه، جات دارت ال buzz معايا. كنت وحدي انا في الميدان، حرقت لهم المخ ديالهم. انا حطيت الفيديو تاع البراج، هما بداو لالاتك لالاتك لالاتك. هي خدات ردة فعل، نايدين. انا حطيت post، هما نايدين يحطوا لي في التصاور تاعها دير في البراج. alors صرا حرب كيما هذه. ام فلانه، ام حسن الختام، معروفين معروفين هادوما اللي يعلقوا، اللي يجوا من عند صفحات معروفين. نبصم لكم بالله، شوفوا، نبصم لكم بالعشرة غير استغفر الله. Bring me tissue, please. Tissue, please. Please. Put your jacket. What? Your socks. Come play here. الحمد لله يا ربي. Ça va؟ والله كان نفسي تاني كنت حابة ناكل البغرير. زولفا، merci beaucoup عمري، merci pour les étoiles، ربي يحفظك اختي. اختي تشهيتهم، والله تشهيت مع الصباح. تعرفوا ما تمنوش، المرة الاولى ندير la pâte بلا بيكم، بصح قلت الله غير نديرهم ونوجدهم باش ندير القلب العمري. درتهم كلش في الظلمه، نوض الصباح باش ما نوضهمش. رحت رونت هادوما الواسمهم تاوعي la pâte. شوف شوف، اقسم بالله دوك نزيد نخليه، نزيد ندير كاش عفسه. حبيت un plat ان شاء الله نديرو بالباذنجان، حبيت ندير un plat بالباذنجان يجي يهبل مع الكسره. انا نعيط لها ديرت الكسرة هذه نبسس باش تفهموا نتوما. حنا في الدار والله ما نقولوا نبسس، نقولوا des mini galettes، mini كسره كسره، حنا نقولوا كسره برك. انا نقسمها en deux هكذا. فازو راني نعجن، ربي يحفظك اختي. هذا هو، نديرو القلب لبعض اختي. راح نديرها مع عفسه تاع باذنجان اليوم اختي، راني حابة ناكل باذنجان. ايما الحمد لله يا ربي. امال نطي خلطتي فيهم يا امال. هنا امال نقطة الحقد اللي فيهم خرجتيها يا امال، خلينا منهم يا امال، الله يسترك. Femme classe، حكاية القطة راهي الدور يا اختي، جيبيها لعندك اذا حبيتي نعطيك القطة، روحي نعطيك القطة تربي القطة تاعي، صبري عليها اختي، مازالها شهرين ولا وتبزبز اختي. الا حبيتي قطة ما كاش مشكل، ما نعزش عليك اختي، نمدهم باطل، فهمتي؟ حكاية القطة راهي الدور، خليها الدور اختي، حنا قد ما طولنا الحكاية تكون حلوة اختي. عيشوا الحالة وال suspense مع القطط. لقيتو ما تعيشوا مع القطط كارثة. جا ما شاء الله، الله يشهيتينا بصحتك لازم بس ربي يحفظك ma chérie، merci. واش راكم دايرين؟ راكي شهيتينا، ندير في الكسرة، حتى هو لا، هذا هو الصح، هذا هو الصح يا العمر يا الكبده، هذا هو الصح. لكن la femme de ابراهيم، لا كنتي هي خربشت فيكم وخلاتكم اختي، يعطيك ربي يخا وحدك يا امل، خليتينا دوك نخرجوا بواحد 1000 commentaire غير بلا لا كنتي، لا كنتي، لا كنتي. قريب موتي بالشربة. شحال ميرسي، قلت لك خطاك جاية امل زينة والله. امل من اكثر المشجعين تاعي امل. امل نطقتي يوم وخليتي يوم اختي، خليتينا ب la boule تاع الصباح تترتق، عملتي لهم نزيف دموي. الياسمين كنت نحي في الياسمين دوكا، كنت مع شجرة الياسمين طاحت عليا هنايا. راني دايرة les recettes تاع الحوت حنونتي، والله راني دايرة في اليوتيوب دوكا من كثرة الوسموم. الحاجة صرات كنت راح ندير live كوبيت، كنت راح ندير لكم، كنت ندير live كي نبدا ناكل، ومن بعد لقيت روحي درت فيديو في التيك توك. الجيراني كانوا دايرين la musique à fond، النشر ما قدرتش ندير لكم live. سوا سوا كي وجدت هكداك سخونة صراشي ما كنتش دايرت له كاع حساب. انا كملت ال live تاعي، خرجت هنا وجدت كلش، جيراني بداو يسمعوا الموسيقى. انا كملت شوية القهوة تاعي في الفيس انستغرام، لقيتهم حبسوا الموسيقى. شو ذكروا فيا؟ ربي يحفظك اختي يا عمري انتي. Des recettes de poisson، les fruits de mer، ma chérie تيزيري، والله غير راني عاودتها لك mille fois. راني دايرة بزاف des recettes، راني دايرة تاع الكالاماري، راني دايرة تاع السيبيا، راني دايرة تاع la dorade، راني دايرة تاع les crevettes، راني دايرة les fruits de mer، راني دايرة la paella، راني دايرة بزاف des recettes تاع الحوت، راني دايرة البوراك، راني دايرة les quiches، راني دايرة بزاف حفصات تاع les poissons، واني دايرة ما معوده لكم تاع هذوك les bavés تاع le thon، راني دايرة تاع bavés تاع saumon مع avec des pommes de terre au four. حنونتي راني دايرة plusieurs recettes تاع، راني دايرة واحد 12 ولا 15 recettes تاع les fruits de mer ma chérie. اختي ما بزاف كليتو في رمضان، ما راهوش قلبي كاع ماهوش عاطيني على الحوت، مانيش نتشهى والله، ماني فاهمه علاش مانيش نتشهى الحوت، والله ماني فاهمه. حسيت شوية برودة اختي، ندخل داخل راني حاسه شوية برودة. هيا هيا upstairs upstairs، يلا هيا okay upstairs، اجري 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 اجري. البارح كيما طفيت الضو اختي مانيش نقدر نبوجي. لا لا لازمني نقي اليوم شوية الصالون كي نطفيدو من بعد. نقي الصالون تاعي شوية، ندير شوية ménage هنا. هادي نحيها من هنا، ما طلعتهم البارح. اي هاي اي هاي ما اي. لا لا اي. اي والله ما ساهل اختي، حنا ماشي سخانه، حنا والله غير عندنا البرودة. انا راني متشهيه تجي سخانه اختي، والله غير راني متشهيه تاع السخانه. J'adore سخانه والله. يا اختي ما فهمتش الضواوي راني دايرتهم قد الدنيا وراني نحس الظلمة، c'est pas possible. ايما ربي يحفظك. الان ان شاء الله. يسلمكم ربي يحفظكم. ميرسي. السلام عليكم. اهلا. OK merci. هاك سامي ما كتبلكش المكتوب تكمل في ال live، تاخد bloc شباب. لا يلا روح دير حاجة تصلح اختك ملي live تاع النساء. بس عليك ربي يحفظك اختي. ناس بوسعاده اهلا، نحبك فازور ربي ان شاء الله اختي. الحمد لله. وانتم واش راكم؟ درنا bon بس 7 الصباح، كليت bien، كليت الله الله اختي. ما فهمتش كي ناكل تجي تحكمني الدوخه وانا لازم نخرج. باش دخلوا هذا في وسط النساوي، راهم دايرين مبعوثين اختي. Jamais كانت عندي نسبه تاع الرجال غير النهار يسخنوا. ما كتشفوش نهار درت لكم la recette تاع les gaufres، ما شفتوش كيفاش طابيت ال crise معاهم في هذوك تاع اللي عطيتهم direct، يبعتوهم لي هكذا، يبعتوا لك رجال باش نسا ينفو كارثة. اقسم بالله ثلاثة غير مبعوثين. هاد الرجال كاع يتيك مبعوثين، هادو يسموهم دب دبابات دبابات والله خدم دب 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 اسمهم دبابات وخلاص تاع les lives و les Facebook تاع ال social media. هادو ما يخلصوهم هادو les hackers واسمهم دبدوبات. هادو واش ماشي رجال كاع، تلقاي لي واسمو تاعهم مش طبيعي. ال live يدخل وسط نساء يهضر، والله العظيم غير مبعوثين اقسم بالله. نعرف لهم من زمان ماشي حاجة جديدة. راجل يقعد يهضر على مراة ما تنخلعي، c'est pas normal، c'est pas. وتشوفي نساء اللي يسبوا مليح يموتوا عليهم، يموت لو كان ما يشوفهاش يموت. الله غالب، هذه هي حالة الوسم، تحبوا يحبوا يفسدوا برك. الله غالب اختي. بصح لو كان ما تخرجش فيه، يا تخرج له في اختو، تخرج له في مرتو، تخرج له في يما. هاد الدعوة تاع المراة واعره، الدعوة تاع الوليه واعره. انت تدخل دوك تسب، اقسم بالله غير تجيك الضربه، لو كان ما توليش تهبط راسك في وسط الرجال ما نتسماش انا فازو. تجيك ضربه ضربه، كي تجيك دعوه من عند وليه اقعد امشي لقدام وما توليش اللور واستناها. تصرالك كيما قوم لوط رايحين وما يجملوش marche arrière ويخزروا من اللور راحوا تحجروا. الصحة يا اختي رانا فيها الصحة، اختي كل الصحة، رانا عايشين على العام في الصحة الحمد لله يا ربي. الله يكثر علينا الصحة ان شاء الله اختي ان شاء الله. نحي شوية غبرة، هاد الغبرة كاع هذيك parce que حليت البارح النهار كامل وانا حاله، خرجت السخانه البارح، تواقي لي الفوق تواقي لي هنا، الدنيا كاع تواقي حليتهم. j'aime pas زفيطي في حياتي ما كليتو، ما نعرفوش لا ما نعرفو. الزول في اللون الزول، ربي يحفظك اختي ميرسي. والله ما على بالي، والله ما على بالي. البنات ديروا لنا un petit partage، ديروا لنا un petit partage le live. ما على باليش والله ما على بالي يا اختي، ما نعرفش نحسبهم انا هذوما. صباح النور والسرور، ان شاء الله تكوني فهمتيني، بصح والله ما نقدرش نرد عليك. مبروك عليك ان شاء الله اختي. صباح النور صباح الخير. بتعودي je t'aime. OK انا ما كان لازم ندير الغبرة اختي، ماني عيانه ولا ماشي عيانه عادي. نط رقدت مليح نط، والله غير دوكا نشوف هكذا الدنيا تدور. اني ندير الدنيا راني نشوفها هكذا تدور. عندي فقر الدم شوية، منين جا هاد الفقر الدم والله بال هاد الفقر الدم منين جا ما فهمتش والله، ماني فاهمه يا عمري. قاعدة تقول لي كي تستاهلي حاجة. لا لا شحال في عمرها لولو؟ في عمرها 24 لولو، ورامي في عمره 21، وتيمور راح يدير 6 سنين. عندي ثلاثة، عندي ثلاثة ما شاء الله عليهم قد الباب. سلام حبيبتي، سلام اهلا. ربي قدرنا كامل اختي، غير قدرنا كامل. كل انسان موجود على الارض ربي يقدره. كريستيانو راهو en plein مشاكل مع المدام ديالو، alors ربي يقدرو هو تاني كريستيانو ربي يقدرو. جورجينا دايرة فيها رايها. يعني احنا كل انسان موجود على هاد الارض ربي يقدرو اختي. شفتك ما تاكليش مليح. ايه ما ناكلش مليح شتيني اختي، ما ناكلش كاع. نسيت نفتح معكم live ناكل باش تفتح لي الشهية هكذاك، ورايحه كاع يمات الشهية هادي. واش ندير لها اختي؟ ما لقيتلهاش حل. كل انسان موجود على كل انسان موجود على الارض لازم له الوسموم، ربي معاه يكون معاه. هذه الواحد يعني انت يتكل على ربي، هذه في القانون تمشي. ربي يحفظكم يسلمك عمري. والله غير اليوم البرودة شوية. لاني خير الله عليك كريستيانو. يا خالك كريستيانو en plein مشاكل. هاي دايرة فيها رايحه، ولدت له ربعه يا جدك، وراه سكتي هاو big daddy. ان شاء الله ان شاء الله. كاريتها ولا ملك؟ وشنو هي اللي كاريتها ولا ملك؟ ما فهمتش ايلا، والله يا اختي ما فهمتك. ربي يحفظك اختي العزيزه، merci، je t'en prie، والله ميرسي. شابه ما شاء الله، ميرسي ميمي. ماشي ولا لا كامل نطيب في الاخر ما ناكلش النهار كامل وانا في الكوزينه، ونهار كامل بعد ما ناكلش. هذيك تاني كاع اللي يكونوا هذيك كاع اللي يطيبوا تجيهم هذيك تاع في هذاك le moment ما ياكلوش، ومن بعد بصح موراها normalement تفتح لك الشهيه. والله déjà لحقت 12 وشي. كولي الفرماج اني ناكل ال fromage sans pitié، والله غير اني ناكل الفرماج بزاف. فازو شريتي الدواء باه على قالوا لك عليا كنت محرومة ونشرب الدواوات باش يجي وما يجيش. انت مريضه اختي، رب تقي مولاك، تقي مولاك. انا وليدي الصغير في عمره 6 سنين. اخ علاش الناس يضربوا الدواء؟ والله غير كاين ظروف ما نقدرش نجاوب عليهم، بصح لو كان ما كنتش هاد الظروف والله غير نريبوندي لك اختي وناخذ راحتي في الجواب. نعمل لك دكتورة نساء، بصح الله غالب اختي كاين حاجات لازم نغلق فمي خير. والله ما فانا نقدر نرد، بصح دوكا راني vraiment محاصرة مانيش نقدر نرد. سلام parler en privé، ما نهضرش ال privé اختي والله العظيم نكذب عليك ما نقدرش نتنوفق، خاطيني ال privé كاع. لو كان تشوفيني تاع privé وتاع الناس déjà كاع يتك ما يتعاملوش معايا، je suis la seule اللي واحد ما يقدر يتعامل معايا من les lives تاعي وقاعد كيريتا. يعني تضل واش راه في داخلي، الشيء اللي نحب نوصلو نهضرو en live. كاين شوفي الدنيا كاع تلقايهم يدوروا في كلش، راكي شتي ما شاء الله انا عندي جمهور وعندي دنيتي، بصح اقسم بالله غير واحد ما يقدر يتعامل معايا parce que عامله حد. ماني تاع privé، ما راني تاع معاملة، ما راني تاع اللي نعطي l'adresse تاعي يبعثوا لي، ما راني ما لا حد الله بيني وبين هنا وتحبس. ناخذ راحتي في les lives نقصر، بصح اختي انا ما راني تاع privé، ما تقدري تتعاملي معايا. كاع les propositions جاوني، كاع هادوما الخدمات اونلاين جاوني، هاد les pubs كاع جاوني، الدنيا كاع جاتني، عمري ما تعاملت مع واحد اختي. ما نكذب عليك نقول لك روحي اختي العزيزة وما كاش مشكل ولا قامك، خاطيني اختي انا هكذا هكذا ورانا بلا لولو على بنت العمر. سلام، اهلا وسهلا، هلاو. هزو يا لا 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 لا. قتلوه الله قتلوه، قتلوه نطو معولين يا جدي يماكم. نعم يوم إليك وليوم عليك. جوزت معكم 10 أيام top والله العظيم، un bon retour. ربي يحفظكم ان شاء الله. دوكا نعاودو هكذا نبداو يعاودو هوجان وهادو رانا جاهزين اختي، نزيدو نجوزو هكذا. يقول لك بعد الشجه تجي الفرجة. جوزت معاكم 10 أيام top، un bon retour الحمد لله. والله غير لولو تخاف خدامه 3 أيام كاع يتك وهي خدامه. غدوه ان شاء الله تكون في الدار. سلام فازو، اهلا. عباكم اني نشوف هكذا دوكا تيك في الضو هذا ويجيني في عيني يشوفوا flou. لا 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 يا عمري، une fois هكذا ب fraction de seconde الدنيا كاع تربات. واو، que de positif يا عمري. واو، دقيقة الدنيا كاع يتك تسقمت. غير سبحان الله هاد السوشيال ميديا. انتي سيسي والله ما راكي قاعدة، حق بيت ربي ما راكي قاعدة. راني قلتها لك، كيما عاودتيش هاد الكلمة عاودتيها مليار، اقسم بالله ما راكي قاعدة. روحي خنت، قلت لكم انا ما رقدت لكم، نغفل عليكم بصح ما رقدت لكم. سنا نعطيك جدك direct ب bloc، والله غير direct. اي تعاودي في كلمة عاودتيها، عاودتيها مليار، عاودتيها وتحبك حبه وتعضك مكلوبه. ما عندي ما ندير بالحب تاع المسمومات. روحي دوك ن répondi لك. حبيتي تسقسيني كيفاش قررتي وقعدي قالوا لك عليا كي حاطتني فوق كرسي الاعتراف نقعد نرد عليك. قال فاز قولي لي كيفاش قررتي. يا ولدي روحي تلعبي انا راسك، روحي بداي تجري روحي. انا معمره الدنيا حدائق هنا باش نرد عليك نروح نلبس survêtement ونروح نجري خير من نرد عليك كيفاش قررتي. روحي جيبي لي الميكرو وروحي جيبي يمات الميكرو وروحي كيفاش قررتي. روحي ربي يسهل عليك اختي، تعبك نضربوك بالطاوه اختي. ربي يهديك ان شاء الله، مريضه على بالك. روحي روحي داوي، قسما بالله غير روحي داوي. ما حشمتيش وكتبتيها وقرروا كيفاش قررتي وكيف انتو عبك مصيبة عبك. قلت قل ضربوكم بطاوه اختي. تنتقل واحد من جنابو يا جدي. يا اختي وين زدتو؟ رب العالي وين كنتو مخبيين انتو؟ لا حول ولا قالت لك كيفاش. قال لا روحي نشربوا قهوة ونحكوا انا وياك. روحي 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 جيبي قهوة هنا ونزيدو نضربو نبسس ونحكوا. نقول لك كيفاش بالدقيقة وبالساعه من بالوقت وكيفاش صرات وكلش. روحي دوك نفتحوا live ونحكوا كلش اختي. نزيد نجيب لك الدلاع، نجيب لك الدلاع ونحكي لك ونقول لك كيفاش بدات la décision من لمسه الايدين هكذا، من لمسه الايدين وبعد قرار وبعد حصل جيبك. حيوكل عليك ربي مع الصباح. روحي الله يعطيك الله يعطيك فق وستفقسك ان شاء الله. انتي بنادم انتي خاطرك. شي داك ال live تاع هذيك الضربة تاع البورك اللي كلا ولا يدير هذيك اللي تما حصل المعجزة هكذا من البوركه بدا يبوس لي يدي ما ضربتش. حدثت المعجزة من الضربة تاع البريك هاك وليت كي البريك. قال لي انت برا الصباح. كي تعرفي الرجال يقول لك قد ما يحسك هكا تصغر يقول لك ولادي امك غير تريبي في الدار. يكون قد ما يكبر ولدي يقول يزيد. الراجل نساك عباك. شوفوا نتوما تولدوا باش تلصقوا الرجال، نحنا صرات ال contraire. انتو تولدوا الدراري باش الراجل يلصق، احنا انا صاري ال contraire عندي. قد ما هكذا وما يكبروا ولادنا نزيد نصغر، وما يكبروا ولادنا نزيد نصغر. قال لك روح صرات كلمة. قالت لك هي اقسم بالله. قالت لك كيفاش قررتي وحد وخدتي ولا ما عند، ومن بعد تجوا تهضروا عليا وتقولوا ما راكوش تقادروا ما كاينش تقدر. وانت يرحم بابك واش تحبيني نقول لك؟ خدينا rendez-vous، خدينا rendez-vous. عيطت له في التليفون قلت له الو اين ناخذوا rendez-vous هكذا باش اي اي ضحكتيني والله ماني قادرة حق الله. ما قدرتش اختي والله العظيم. ما ورسي يا خو. قالت لك كيفاش قررتي؟ اخذتي القرار. لو حبنا غلطه تركنا غلطانين. انت واش تحوسي على العمر تاعي اختي؟ راني sportive عليك وراني شاده روحي عليك. جيبي المخيره في عمرها 20 سنة انا تشد كيما انا اختي. انت مريضه واش بيه السن تاعي اختي؟ هاكم تضلوا تقولوا لي عيشي l'âge تاعك عيش. راني مدبدبتكم بالسنة تاعي، السن تاعي راه باطا record كحل. واش بيه بعد عمري السن تاعي اختي؟ واش بيه السن تاعي منكوبات؟ نتوما اذا في عمرك 30 سنة تقبري روحك، هذه la faute. انا النهار كاع يتكم يقولوا لي الدنيا خرا موت من بكري. انا عشت غير مع les pessimistes الغيارين. شوفي، قراب وبعاد، اقسم بالله غير كاع يموتوا مني. غير عندي 10 سنين وانا نقول لهم زعما لا قلت لهم عندي السطر، يقولوا لي بدات la mémo la méno. عندي 10 سنين، نهار كنت في عمري 30 سنه، نقول لهم عندي السطر هنا، نكون قاعدة مع la famille، يقولوا لي بالك بدات la méno، parce que يشوفوني ضاربه جين وهكذا، يحسبون هكا في عمري 30، يقولوا لي، اقسم بالله نقول لهم عندي السطر هنا 30، يقولوا لي بدات la méno. الغيرة اختي، الغيره، اقسم بالله غير الغيره. انا هاد الشيء كبرت فيه، نعرفهم مليح اختي، les plus proches وهكذا يتعاملوا معايا اختي، يشوفوني تجيهم هذيك العفسة تاع l'âge l'âge l'âge، مدبدب الدنيا، القريب والبعيد اختي، ما عندي ما ندير. شوفي، مع حنا رانا في الدنيا هذه كاع امانه تاع ربي اختي، ما عندك ما ديري، والله ما عندك ما تبدلي في الدنيا، اخرتها موت اختي. ويا سعدك يا فاعل الخير، ويا سعدك يا الشبعان كي تروح، كي تشبع من الدنيا وتروح للاخره هكذا هكذا. بصح لما ديتهاني في الدنيا، في الاخرة واعرة شويه. والله الواحد اللي ما يديهاش في دنيته ويزيد ما يديهاش في اخرته، صعيب الشي، والله غير صعيب. الدنيا اخرها موت، بصح سيي خدي partie وعيشي فيه مليح، تاكلي الدنيا وزيدي تاكلي الاخرة بزاف. الغيرة صح، oui، والله غير الغيرة عمري. انا ملي كنت صغيرة يحكوا هاد الحكايه، والله ماشي حاجة جديده. علاش تشوفيني ما نقصرش؟ وكاع اللي تقصري معاها تولي تندب، دير كيما انتي كارثة اختي، كارثة كارثه. نسى نسى كارثه، والرجال ولا la même chose، كارثة كارثه. خليها لربي اختي، لا خليها لربي مع الغاشي. صح والله اختي، راني نكذب؟ فالنهار كاع ولا العشاء قرنينا اختي، بصح ماشي للزخ والفوق، بصح العشاء ماشي قرنينا اختي، العشاء باذنجان، باذنجان وكسيرات، وما هو المشكل اختي؟ الزخ والفوق والعشاء قرنينا اختي، نقرنو انا وياك. غير صح واعره، قتلت قتلت يا اختي، تعيشي عيشه القنطه. انا حق هاد لا دور ربي شاهد ما نعرف الغير. الغيرة هذه ما تدخلش في قاموسي، ما كبرتش بها، ما نعرفهاش. انا شفت ديري كلش صح، jamais شفتك. علاش؟ كاين وحده تصلي في ال live قالت لك انا شفتك ديري كلش، ما هو ما شتينيش ندير كلش. هضري هما الحاجات اللي يكون مسموحين، حاجات اللي تقدر ديرهم اي وحده، بصح تهضري على الصلاة كارثة اختي. علاش؟ كاين وحده دير، انا نموت وما نديرهاش. كاين وحده تصلي في ال live يا اختي، انا عمري ما شفتها. اخ قولي انا وراسي يماك، لو كان تشوفوني نجيب زربيه نصلي في ال live تجيكم normal؟ يا خو وين لحقنا؟ لا لا، كاين حاجات بزاف ما درتهمش معاكم في ال live. شفتي ما شفتيني ندير كلش؟ انتي مهبوله يا اختي، راكم طيحوا في الحرمة direct. واش شفتيني ندير كلش؟ واش راني ندير معاك à part طياب؟ À part طياب ونقعدو ندورو هنا شويه. انتي مريضه، قالت شفتك ديري كلش. يا اختي راكي ديري لي في الشوايع، راكي تعرفي بلي الشعب مريض من داك، هكذا يفهموا غير النقص. واش شفتيني ندير؟ واش درت قدامك كلش في ال live غير الصلاة؟ يا اختي راح نقدر كاع. ها انتو وليتو قليلين الادب، خلاص رحتو فيها اختي. اختي انا ما قدرتش، وراسي ما غير درتو لي القنطه، ما قدرتش خلاص اختي، ما قدرتش والله غير نطلق روحي، ما قدرتش. واه زادوا فيها اختي. لا لا راني مونتي. لا اختي يا خال، لا لا بزاف، والله غير بزاف. ايه الصلاة بينها وبين مولاها اختي، هذه هي، c'est ça. يفهموا غير الكحله اختي، شتيهم اختي تسوفيج، والله c'est pas bien. دارها واحد في تيك توك راه في الحبس. ايه كارثة اختي، هذيك الحاجه، هذه الحاجة الوحيدة اللي بينك وبين مولاك، والله غير عيب، بعيد الشر يا ربي. ربي يحفظك وينورك فازو، ربي يحفظك اختي العزيزه. خلينا نضحك. فيروز merci pour les étoiles، ربي يحفظك اختي، merci beaucoup فيروز اختي العزيزه. شوفي les étoiles كيفاش يفطنوا، شفتوا les étoiles كيفاش يفطنوا؟ بدات فيروز تبعت في les étoiles. نموت عليك فازو. كان يتمسخر بالصلاة يا اختي. انا هادي ما تصراش اختي، واحد يصلي en plein live كارثه، ما تكزيستيش. اخ عليا انا خمار وما نديروش هادي تاع ال live في رمضان كاع. كنت قادرة ندير لكم الكتاب والمصحف. هاد الحاجات هادي اخر همي ندير عفايس كيما هادو، مستحيل مستحيل. ربي يحفظك ان شاء الله. ميرسي نزيهه، والله غير تجي حاكمه روحك يا اختك مالمي. كل واحد حر في نفسه، تصلي ولا ما تصليش واش دخلكم انت وحدك. سلام عمري. ما عنديش علاقة مع هاد العفان الناس اللي كيتهضري مع الشابة ورده وكاع. في حياتي ما نسمعهم، وفي حياتي جوهم ماشي جوي. تلخرعي تلقاي des femmes de classe ويدعاو زعما la classe واسمو وعايشين بهاد الاغاني. انا اقسم بالله ما نسمعها، jamais possible. نسمع انا اكثر شي style تاعي c'est الشرقي، نسمع الشرقي بزاف بزاف، ونحب ورده، نحب فيروز. بصح باش نسمع دومونتي وشاغلي وكارثة اختي نشوفهم نعيا. déjà même langage يمرضني، خاطيني، ما قولوا واش تحبوا بصح خاطيني هادشي. تهنيتي والله اقسم بالله يا لولو عمري غير خاطيني ابدا، كما يقول الحاج ابراهيم الله يرحمه، ابدا c'est pas mon genre. انا يعطاك مقهورين، الله يعطاك العظيم باش تخدم، وربي يرزق كل محروم. الدين بالانسان وربي ماشي مليح النفاق، ربي يشوف للقلب. شتي فيروز عدن t'as vu؟ علاش انا نخليكم تشوفوا هادي تاخدوها عبره، ما نزيديش روحك راكي OK. ما نزعفش انا jamais. فازو انت محتوى تاعك في القمه، تعجبيني. ميرسي نوال. فازو تعرفي زعتر يديروه نسا؟ انا OK نعرف الزعتر اختي، بصح ما نعرفش la suite. شكون كان يصنع على منين الكادر شريتو اختي؟ سلام فازول. Les lives تاع الانستغرام هادو كاع يتيك معنا اختي. انا ماميدو هادو ما تاع لي يدير كيراتينا في حياتي، ماميدو بيلو هادو. انا مادام حقوق النشر هنا ما كاش حقوق، هنا كاين حقوق النشر. في الانستغرام كاين حقوق النشر بصح ما يشددش بزاف عليهم. Alors حنونتي كلا كي تهضري على ماميدو، هادوك ماميدو كاع هادوك كاع message، هادوك كاع message نبعثهم، parce que كاين فئة معينة في الانستغرام تبعني، وقلتها لهم البارح، قلت لهم يقولوا لي في live انستغرام خير من فيسبوك، انا نقول لهم فيسبوك كاين جمهور، تلقاي حبيبات يكونوا مبعوثين بصح des fois الناس جدد. انستغرام non، انستغرام كاين ناس vraiment متبعيني à jour. Alors نحب كي نحب راني مانيش نبان بزاف في الانستغرام، كي نحب نوصل des messages vraiment visés ندخل للانستغرام. انا كي نشوف كي نتبع فيروز تاع سهر الليالي، يا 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 سهر الليالي، هذا هو ال mood تاعي. déjà دوك نطلقها ونقعد ندور في ال jardin وندور منها ونقعد نسقم ندير في شغلي، ندير فيروز ونقعد. بصح انا كي ندير هادي تاع سهر الليالي سهر الليالي سهر الليالي خرب لي داري سهر الليالي خرب لي، هادي نديرها كود اختي، ما قصتيهاش. وكي نبدا ندير لهم هكا هكا انا على بالي واش انا نهضر واني نفيزي، وعلى بالي في اللي كي نفيزي يفهموا. بصح في الفيسبوك ما نفيزيش، فيسبوك اقسم بالله غير نكون à l'aise كي ندير live، نكون à l'aise parce que ناس جدد يروحوا ناس جدد يجوا. بصح الانستغرام non، انستغرام كاين ناس مركزين معايا à jour، صافي ندير لهم عفايس باش 10 وقرص تاع الصح ونخليهم يهضروا الشيء اللي نحب نسمعو. فهمتوا العقلية؟ Merci beaucoup فيروز، merci pour les étoiles. يا ولدي طحتي مع فازوتيه يا ولدي، حق هاد وربي شاد هذا ماميدو هذا بيلو في حياتي à part الكتاره بكري حسني حشاب حسني محمد لامين جلطي نصرو c'est tout. هذه بكري كي كنا ال handball وكنا شوية تيرا را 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 را. تيرارارارا، اكو فكرتوني براسا. Merci pour les 650 étoiles فيروز، ربي يعوضك ان شاء الله اختي العزيزه، ميرسي. دوك نروحو نديرو طال غيابك يا غزالي، راكي طولتي في الغربة. والله الصبا غير نروحو يسموني انستغرام ونقعد نخدم شغلي. وجدوا روحكم انستغرام، نديكم ونجيبكم معايا، نروحو نقعدو دوكا قاعدة برعايتنا حسني. حبيت نسمع غنية تاع طال غيابك يا غزالي. دوك ندير شغلي بالعقل، بعد نخرج وليدي نجيب قضياني شوية هكذا. قتلوني لي كاع بك من قبل ولا غير رديت في ال jardin. دوك نروح نرمي الماء ونسيقها. والله رديت في ال jardin اختي، هذيك الكسرة وال confiture هنا حصلوا لي هنا. Merci beaucoup عمري pour les 750 étoiles، ربي يحفظك عمري. المهم يا اختي هنيك كمل لك ان شاء الله اختي لولو، merci beaucoup اختي. المهم انتو تبعوا الشيء اللي راني نقول، اللي راني نهضر، خليكم معايا هكذا honnête. انا نحب الناس ال honnête. شكون اللي فارغة شغل؟ راكي غالطه اختي، اكي غالطه. انا هكذا واموري راهم يدوروا، اكي غالطه. En plus اليوم رانا الحد، moi je suis à l'aise، c'est pas question فارغة شغل ولا ما فارغة شغل ولا من الشغل معمر اختي. ندور لك هكذا تلقاي الدنيا شغل. شوفي ندير لك هكذا. Bon، الوسمو تاعي عندي غير شوية غبرة، ماشي فارغة شغل. انا femme au foyer واني عايشه في بلاد يعني ما فيهاش الصداع وكسر الراس بزاف، ما لازمش نوض نتجارى ونوض نهمبر. ما عنديش لي كسر لي راسي، ما عنديش لي مرضني. هاني قاعدة معكم قصره وعاودوا يطلعوا لي non عاودوا يتضربوا. المفيد تهلاو. فكرتيني في حسني كنت نقرا، هاكي فكرتيني في صحاب الانستغرام، انستغرام يموتوا هاد العفسة تاع فكرتيني في حسني وكاع. انتي هاني، انا كنت نموت على محمد لامين. انا محمد لامين نقطة ضعفي هو محمد لامين. حسني واسمهم بزاف ça va، حسني شوية، نصرو شويه، بصح الكتاره كنت نسمع محمد لامين ونموت على الغنى جديد تاع جلطي. جلطي وين يخرج غنية يديروها في هذيك top 5 ولا بكري نموت عليهم. كنا نستناو هذاك الخميس باش يديروا لنا هذيك تاع top 5، ولا غير نسيت كيش كانوا يسموها هذيك l'émission. Alors كنا نموتو نشوفو شكون المرتبة الاولى، هكذا نولي نديرو، parce que جلطي هذوك les clips تاعو et tout ça top. ربي يعطيكم، راكم كاع مربيات اليوم. سلام سلام، وراهم المشاكسات نفوها، خسارة ولا غير خسارة. ربي يحفظك حنونتي، ربي يحفظكم. ميرسي. تيمو نقص له تيمو. فازو. ربي يحفظك عمري، ميرسي. تيمو نقص له بلاد ميوزي. خاله ميليسا، ميليسا ضربتيها في الوعره بلاد ميوزك. والله العظيم غير كنا نجوزو احلى ايام. واو مات هذاك مسكين الله يرحمه، هذاك السميم المبنبن مات هذاك الله يرحمه، والله غير مات. شحال كنا كل خميس نقعدو دايرين الوسمه، ومن داك تكوني دايرة الطابوريات البيت القعاد، ويلا اختي ست في المطارح ست في هادو، وقعد يستناي في بلاد ميوزيك. والله العظيم des bons moments شتو تقعدو نشوفو غير في المراتب الاولى الثانية. والله غير c'était la belle époque، حق بيت ربي والله مازال لي عايشتها. والله عندي غير les bons souvenirs، عندي غير الحاجات، عندي ذكريات. دوكا شوفي كون ما نهضرش مع اختي 100 سنة عندي غير الايامات الحلوين، ما نهضرش مع خويا، نقدر ما نهضرش دوكا مع خويا à vie ولا نهضر، بصح عندنا des bons moments جوزناهم بكري. نقدر ما نهضرش مع حبيبتي ولا ما نلقى ديك اللي قريت معاها ولا الاب تاعي مات الله يرحمه ما زيدش نشوفه وهادي، بصح عندنا غير des souvenirs شابين حلوين. فيروز كي دايرة حاله ب les étoiles، اختي ربي يحفظك، ميرسي. كانت احسن عيشه وقتها، صح. دوك حاجة ما تعجب، دوك حاجة ما تعجب اختي، وراس يما غير حدوك رانا إيه. دو علاه بكري كانت الانترنت عندنا الوقت ما existait ش، علاه ما كناش عايشين؟ Contraire، كنا نسبندي وقتنا في حاجات واحد اخرين انفع، بصح درناهم هذوك الشوفات. حنا au moins عشنا بلا الانترنت، وهادو تاع دوكا اللي عقلهم كاع يتيك هكا. حنا تجوزنا، انا وحده حتى ولينا وقتاش، حتى وليت في عمري 21 ولا باش خرجت هذا التليفون وكاع، ومن بعد حتى ل 2009 و10 باش ولينا نعرفوا هذا الفيسبوك وكاع هاد الشوفات. انا حتى 2009 ولا 2010 باش استعملتو فيسبوك، mais من قبل هكا كنا عايشين la belle vie، عشنا بلا بيه. الخرجات كان عندنا الوقت، ماشي تقعدي تسناي live تاع فلان وطيحي بالرد قادي accro تشوفي، وحنا تانيك هكذا سنين نروح نفتح والالغاز الخمسه. يعطيك الصحة، ربي يحفظك. ويسام ويسام ولا هكذا. هيا تهلاو في روحكم vraiment، دوكا لازم نوض. Merci beaucoup اللي كنتو معنا، نتلاقاو ان شاء الله tout à l'heure. هكذا تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. مسكين فريد مات الله يرحمه، oui اقسم بالله غير قريب هبلت انا، كان يستنى الدار وعايش مع دارهم. الله لا يشوفك اختي. دوكا تلقاي instagrameuse ولا تلقاي وحده youtubeuse عايشه la belle vie خير منه، اللي حياته كاع ويمد للسينما ويمد للدنيا و les émissions. خلصت عليه برطما في مع يماه ومع با، كارثة. مات فوق هذاك البنك ديالو. انا l'histoire نهار مات قعدنا غير نهضروا عليه. لو كان تلقاي وحده بالتمسخير فليشه عليه، تلقاي وحده بالتمسخير هكذا تنوض تضرب لك هكذا سهر ليالي سهر ليالي، ترفهوا في عام، ترفهوا وتشهروا في عامين ثلاثة. هو مسكين حياته كاع ويقدم للسينما الجزائرية، حياته هو كاع يدير اخرته قيبس في دار الله يرحمه يا اختي، ولا يستنى كاش واحد يطلع له كيما دوك هذيك بوليفان. بوليفان لو كان ماشي الهبال يستنى ميلانو يدير له ال buzz، كارثة. كاش بوليفان شكون يرضى باش يروح يدير له عرس؟ حنا العرس تاع خويا درناه في التسعينات، يا ربي وقتاش في العرس تاع خويا، بالك في التسعين ولا قبل الله يرحمه. درنا عرس جبنا فيه بوليفان في ال gastro، اروحي انتي وجيبي بوليفان. دوك بوليفان يستنى دوك كاش واحد هكذا يدير له ال buzz، كارثة وراس الصمه العزيزة، كارثة كارثة والله غير كارثة. ربي يجيب ساعة الخير وخلاص، عيشه ونعيشوها بزيه مزية مزية. الشي اللي راه ساطرنا وعطينا قوة وكاع يتيك la belle époque اللي عشناها. لو كان ما عشناش هذيك الوقت تاع حاسبه ونروحو نضربو les glaces وضربيها طريق الشومانوف يوجعك راسك، روحي عطيها طريق تاع بالكور، كيفاش روحي دوري مع العشية على 4 5، روحي دوري شوفي المواعن وعاودي تدخلي للدار ونخرجوا غير تبرد شوية على 4 5 تبدا تحلى. لا قلبك كان مزعزع شوية تحلى لك هذيك الخرجه، ما كاش les embêtements بزاف، même كيتبلاوك بالقدر، ماشي كي دوما دوكا les agressions. احنا جوزنا des bons moments، اللي حب حب شاء شاء. C'est pour ça تلقاي الطاقة الايجابية، تلقينا toujours يعني نتفائلوا خير. الانسان يتفائل toujours الخير، parce que يكون الناس اللي عاش حياته كاع ما شافش هاد العجب وما شافش هاد العيشة وما شافش هاد الحلاوة في قرايتهم، تلقايهم ناس همجيين، ناس همجيين، ناس ما عندهمش ni اصل ni فصل. نهضروا على 58 ولاية، ماشي obligé لازم Alger ولا، parce que كل ولاية محافظة عندها تقاليد، عندها جوزوا داروا فعلوا. Mais دوك الجيل المقسوف المقسف الله يقسف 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 يقسف، وربي يجيب ساعة الخير. والله غير les glaces و le gâteau، انا الكاطو تاع les fiançailles تاعي من عند Fleur de Jour، la Fleur de Jour، اقسم بالله غير الكاطو تاعي من تما rose 3 étages بالورد، والله غير 3 étages من عنده تاع les fiançailles، un délice. دوكا ولا هذاك الوقت كان يدير 150 200 pièce montée قد الدنيا. دوك تروحي عند نور الهاني يدير لك هكذا un gâteau ب 900 1000 دينار، 1000 ولا 10000، والله ما بالي 1000 دينار شحال، انا نهضر على مليون. روحي عند نور الهاني يدير لك كاطو هكذا ب 1000 دينار، ماشي 100 دينار معناتها 100، بالك 10000 دينار، والله 10000 دينار مليون. تمسخري بيا اختي، احنا وقت الغفله. بالك انا la pièce montée تاعي درناها ب 250، اقسم بالله داك الوقت trois étages. دوك يتمسخروا بك، pâte sucrée تدخلي من الداخل génoise catastrophe، ومن بعد يديروا لك طبقه فوق طبقه ويشبحوها لك، ماشي même pas هكذا سبونج، ويقولوا لك هاكي ال pièce، يقعدوا يشبحوا لك فيها، ومن بعد اقسم بالله ما تاكليها. la fleur de jour كان واحد fleur de jour، كان واحد كي ياكل الكاطو تاعو يستبن، تضربيه حتى يخلص. هكذا اتهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. à tout à l'heure، بسلامه.